Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مواطن مغربي دائما في الديار الكندية، وكما تشاهدون الآن نحن نتواجد في مناطق صراحة جميلة جدا avec مع الفتاة الجميلة دائما. الخوت اللي بغى يمشي للخارج، والله العظيم الى احسن حاجة هي تدبر على شي قاوريه. والله ما نكذب عليكم، قاوريه هي اللي غادي تفكلوا الحاله. اما تقول لي لا حريق لا والو، باغي تطلع وريقاتك، عندك الانترنت، كتخلص الانترنت ومبقى مقابل انت الفيسبوك ومقابل بيبي واجي نتلاقى انا وياك نديرو هادي ولا نديرو هادي ولا نديرو هادي. راه ما كاين لا مستقبل لا زواج لا والو. المستقبل وهو انا، المستقبل هو هاد الحياة هادي. يكون حداك الزين ديالك، فهمتيني؟ يكون حداك الزين، oui je sais، يكون حداك الزين ديالك وتكون معك شي blonde، هي هذيك شي قاوريه مت بخير، فهمتيني؟ وبقى مقابل لي نتايا هادي بنت فلانه وهادي بنت فلانه وهادي بنت فلانه، قابل لي هادي بنت فلانه ولا بنت فلانه ولا بنت فلانه ولا. سير اوليدي دبر عليها شي قاوريه، جيبها من الفيسبوك وشوف شي طريقه وتجي عندك وتدبر عليك وديك الوريقات. ولدك بلاد بقى فيها ما يدار، تمشي بلا وراقي. اسمح لي، هذيك والله العظيم الا ديك، شوف ديك المدة اللي تقضيها نتايا في الانترنت غادي تصدير اللهم هكاك، ولا تمشي انت للخارج ما تبقى تدور في الصداقي وهارب من البوليس وشي نهار يرجعوك وتمشي لك فلوسك فابور. وهذيك ما نهضر مع خوتي بالله. والقاوريه القاوريه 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 القاوريه، راه ما كاين المغربية لا والو. القاوريه القاوريه، فهمتيني؟ راه كنت نطلع لا وراقي لا والو. القاوريه تطلع لك وريقاتك، تبغيك، تتهلا فيك، دير فيك اللي بغيت، كون غير بشكل معاها. هاد الناس كيامنوا بالحب، فهمتيني؟ هاد الناس هادو وما كيامنوش داو سير اغتصبها ولا حبيبه دوري ولا. الناس كيبغيو الحب، كيبغيو كذا، كيبغيو هادي بزاف ديال الحوايج. بقاو مقابلين فلانه وفلانه وفلانه، bébé وتوحشتك واجي نتلاقاو في كازا ولا نتلاقاو في هادي. راه ما كان لا حب لا والو. الحب هو انك تجمع حويجاتك وخرج من ديك البلاد وسالينا. وكما كتشوفوا المناظر الطبيعية دائما، المناظر الطبيعية دائما، شوفوا المناظر هنايا، البط وكذا. المهم تبارك الله عليكم الزين اللي فيكم وسالينا.